واش طلعت division ولا كيما خليتك عندك سمانة division 4؟ لا لا، طلعنا خو، راني division 3. FC بايرن. وعليكم السلام خويا الصادق، يا les hommes، هادي غايبة، واش راه تلعبها الموبايل؟ ما لعبهاش تويتش. ها خاتي غتلقط لنا كل ما جتنا مستر شحنون، ها عنده تويتش. ما نشرب زبدة، ما ناكل غايب، ما تحلى القعدة وشحنون غايب. حبيت نيمار، هاو نيمار. حبيت ايطو، هاو ايطو. حبيت رونالدو الشو تايم، هاو الشو تايم. حبيت بيتر سناتش، هاو بيتر سناتش. خرات عليك دروك كاينه. هاد الماتش ماني نتفائل والو يا اخو. واللي راهم هنا خاوتي اللي راهم حابين يستشفاو، هذا هو ال moment تاعك يا اخو، استشفى ال maximum. قول noob، قول مبعر، قول انت ساهل، قول نضربك ب 14-0، 18-0. هذا هو ال moment تاعك، اغتنم الفرصه. فيرا يا جدك والله ما شفتو. وشنو فيرا؟ علاش راكم مخرجين العروق منا؟ علاش علاش علاش؟ ليك تورام هذاك ملي تخش يتقيا يا محينا. خطيرة بب بب بب. هذيك رانا فيها. نعم أنا أستطيع، لديك القدرة لكي تربح ميستا شانون. إن شاء الله برك يكون شحنون يعرف يلعب. هذا ما كان خاش عماك تخش تبهديل عندك l'équipe هذه ما تعرفش تلعب. يا خلينا يلا بسم الله. دائما ال centre اللي contre شحنون. زعما يا جدك على فيرا كي شقراها الباصا. شحنون والله ما عبز والو. جدك ماشي ليه يا خو، فيرا كلاني ماشي ليه. شو ايطو عاد يجيه بالون. شو واش راك تكوفري؟ خرا احتكاك تاع الزبل يا كونامي، عراسه تاع بابا كاع jamais درتي عفسه تصلح. انا حلو بالون يتحكك معاه التمسخير يا ناقصين حنانه ولا شنو؟ والله العظيم غير يا خاوتي اقسم بالله عماك هذوك شحنون كيفاش يلعبوا، والله غير ماشي شايف اللعبه كيما حنا شايفينها. والله يجوزوا لواحد les passes قسما بالله غير هادو ما يجوزوش. تقدر تربح وانا نقدر نربح. كولومبيا شكون ماركا؟ كولومبيا. شكش جاز، شكش جاز، شو راح هكذا ترولي تا كابتن ماجد يا معلم. اخبط شمايكل اخبط وشي ماكش فرحان. شوف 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 شكش جاز، شوف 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 ديك الكاميرا الزينه، ديك ال replay. يلا نسير نركزوا. هيا ليك les passes انا تاعي ما يجوزوش. ها les passes تاعي ما يجوزوش كونامي. هو ايطو يا جدك، ايطو طه رونالدو تخشي انيستا يا محاينه. هذا كامل بعد يجيك ال gardien بيتر سناتش. يا ريكين نحاولك بالهم انت علاش تتوجع؟ علاش تتوجع؟ قبني هاري كين هذا مبعري. واش من entraîneur تلعب؟ انا ولا entraîneur triple booster ماشي غير 1-0 ولا غير 1-0 معليش والله. normal نخسر 1-0 لا normal عادي جدا. قلت له تيري كانتي يا خو، لا لا يمشي بيها. اضرب يا بيتر سناتش، اطلق شويه. يا ربي سبحان الله وبحمده. اماك شحال هذا يقيسك برك يديك بالون، يقيسك برك تغلط هكذا دقيقه برك ما تباصيش يدي ينحيك بالون. نيمار، شفت نيمار؟ نيمار دالوت ما قدرش يجوزو، دالوت تاعي ما قدرش يجوزو. اش نقول لكم انا ما ترميش دراهمك هكذاك برك. يا روح البالون. والله ما قدرت، والله ما قدرت يا ما يعياش على البالون، والله ما يعيا يا الله غالب. هذه هي واش حبيتني ندير له سيد شحنون يا l'arbitre ماهوش يشوف، l'arbitre مسكين يصفر غير ال centre، هذا ما كان يعاود يتخبى. تشكي بزاف وانت تكتب بزاف، اش بيك معزة ولا وش؟ اعطيها له هكذاك، اعطيها له، اعطيها له. اي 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 ما حبش عليك. normal يا اخو normal. قلت لكم خاوتي اللي حاب يستشفى غير هذا هو ال moment تاعو. خاطر انت حنا كي كنا رابحين انتم تخباو على بالي نعذركم normal يا، هذه هي خطره علينا وخطره عليكم. دوكا دالتكم ازهاو. ليك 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 كوبري ليك. هاري كان يا حمار دور بيها وبلاصي يا بغل. استنى اي تحكني هنا، ظهري ويحكني رايكارد، حكني ظهري الله يحفظك. راك تدغدغ فيا هكذا. هاري كان يا حمار دارك بالون. ها رايكارد حشيتها لي، حشيتها لي. تقبك رونالدو، انت تقبني اكثر من رونالدو. les passes يا لا لا غالب ما عندي ما ندير يا les passes ما يروحوش راني حايب. شو لو كان les passes يروحوا راني حايب واللعبة تعطيني les chances اللي نسحقهم انا، والله غير normal عادي جدا normal. سيدي با يعرف يلعب بالك، يلعب خير مني. هاشا عطي الهاري كين، لا لا عطي نيمار. واش دير يا les passes ما يروحوش وين نحب انا، واش من الفايدة؟ يا في 90 يا محي، في 90. يا بيتر سناتش كوستا كورتا ماشي تما يلعب. خطي كوستا كورتا واش دير ماشي تما يلعب. شوف ديا ما فيها محينك، ضربوا في 90. والله ما ليه، والله ما ليه. اعطي كونتي، سبحان الله. تما جي انت تحب تلعب باصة ما تروحش هناك حاير. ليك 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 خلوط عليه. يا نيمار ماركي. ميسي كي حبيت ندخلو ماشي واجد. دوكو ماهوش حاب يلعب. لا لا ما سبتش بارسا. لا طارق الله يحفظك اسلام. اسكت عليا، اسكت عليا. ها وشني يا جدك؟ number 14، number 19، number 15. اسكت خرا يا جدك. ندير changement نندم. طحان تاع فيرا هذا، راسه تاع بابا. اعطي الديا، اعطي الوسم والريبيري من الفوق. 1 minute at a time يا طحانه. ها 1 minute، ها 1 minute. ماشي حنون مع راسه تاع باباك. 1 minute، 1 minute. وكاني خاسر 5 دقائق تعطيلو. ما خسرنا بشرف وخلاص. تقبك رونالدو فاروق، قعدت غير تسنى حتى خلاص الماتش باش كتبتها ياك، ولا كنت مكوبييها direct. لا تقلق، لا normal normal. قلت لكم خاتي انا لو اني لي راجعون. واش من الشرف؟ قال له اسماعيل سيد احمد، كيما la photo راك دايرها سوا سوا، هذيك هي، هذاك هو الشرف.